القرايات دي احنا سمعناها. يعني انا مش بحب حته الناس قاعده سميعه وخلاص، لازم ترتب القرايات مع الاحداث اللي مرت علينا كلها في طول اسبوع الالام. طول اسبوع الالام يا احبائي، طبعا حضراتكم عارفين ان يوم الحد كان حد الزعف، حد دخول السيد المسيح لاول مره برضاه وقبوله دخل الى اورشليم كملك، وقبل ان الجميع يهتفوا له، رغم ان هو قبل كده قال لك لما رادوا ان يختطفوه ويجعلوه ملكا مشي من وسطهم، ما كانش يوافق. لكن في يوم حد الزعف ديت قبل ان هو يكون ملك، وقبل ان هو يدخل اورشليم كملك. وطبعا دخول السيد المسيح لاورشليم بصفته المالك والملك بتاع المدينه. فطبعا يا احبائي الحاجه ديت غاظت الكهنه خالص، وابتدت الكهنه بقى تربط الحوادث مع بعضها، وابتدوا يفهموا ان السيد المسيح بيضع اسس جديده غير الاسس القديمه، وهيبطل كل العوائد بتاعتهم، الذبائح الحيوانيه، كل الحاجات اللي كانت بالنسبه لهم مصدر دخل كبير جدا. متساهم يا احبابي يقول لك كان ما يقرب من 2 مليون جنيه استرليني في الاربع ايام دول بيجمعوها. 2 مليون، طبعا مش بنتكلم دلوقتي 2 مليون ولا حاجه، لكن 2 مليون من 2000 سنه كانت قيمه كبيره جدا. فطبعا هم خافوا على الثروات الكتيره اللي كانوا بيكنزوها، خافوا على الذبائح اللي بيبيعوها للناس ويقدموها، خافوا على كل الحاجات دي كلها، فوقفوا المعترضين. بس السيد المسيح بقى وداخل اورشليم بكى على اورشليم وقال الكلمه بتاعته: يا اورشليم يا اورشليم يا قاتله الانبياء وردمه المرسلين. بس هو كان بيبكي عليها متألم، لان اورشليم يروساليم يعني مدينه السلام، بس هو كده في مدينه السلام لم يجد فيها سلام، ليس فيها سلام، ولا الهيكل فيه سلام، ولا بين الشعب فيه سلام. شيء مؤلم جدا لقلب الله المحب رئيس السلام. علشان كده يا احبائي هو بكى على اورشليم وشاف نهايه اورشليم وتنهد عليها، وقال لو كنت تعرفين ما هو لسلامي. ايه هو لسلامها؟ مش عارفه السلام بتاعها. علشان كده قال لها: يهدمونك وبنيك فيك. علشان كده يا احبائي يوم الحد ده كان يوم صعب جدا، يوم شديد قوي على البشريه كلها. السيد المسيح فعلا دخل اورشليم كملك، لكن هو كان عارف بالقدر اللي كان اليهود بيرفضوا فيه السيد المسيح، بنفس هذا القدر تماما السيد المسيح رفضهم. هم رفضوه وهو رفضهم، جاء الى خاصته وخاصته لم تقبله، لكن هو برضه خلاص ما عادش عرف وفهم تماما ان هذا الشعب الذي يعبدني بشفتيه وقلبه مبتعد عني بعيد. احبائي خدنا يوم الحد في الحوادث ديت، السيد المسيح دخل اورشليم، السيد المسيح دخل الهيكل ونظر يمينا ويسارا وخرج. طبعا انجيل معلمنا متى ولوقا بيقول طرد باعة الحمام والسقارفه، لكن لا، هو طردهم تاني يوم الاثنين، لان هو رجع من الهيكل على طول على بيت عنيا، بات هناك. يوم الاثنين نزل على طول من بيت عنيا وراح داخل على الهيكل على طول، وهو داخل مر في الطريق لعن شجره التينه. بالرغم ان انا ما بحبش كلمه لعن شجره التينه، لان السيد المسيح ما لعنهاش، بس هو قال لها كلمه واحده بس: لا ياكل احد منك ثمر فيما بعد. فرق بين كلمه لعنه وفرق بين كلمه ان هو مش هيكون فيكي ثمر. يعني هو لما جه مع قايين بعد ما اخطا وقتل اخوه هابيل، قالها له كده صراحه: ملعونه الارض بسببك والشوك والحسد تنبت ليك. ايوه، كانت كلمه قويه عليه، لكن هو جه عند شجره التين قال لا ياكل احد ثمر منك. ولما كان بيخاطب الشجره بيخاطبها بلغه المخاطب العاقل، يعني بيكلم الشخص قدامه، لان كانت كل الامه الاسرائيليه يا احبائي زي ما ابونا ادم وامنا حواء اختفوا وفكروا ان ورق التين هيستر العري بتاعهم، واخاطوا لهم اوراق من التين، لكن سرعان ورق التين ده ما نشف ووقع وصار العري بتاعهم زي ما هو. اذا ورق التين ما يسترش الانسان، اللي يستر الانسان هو الصدق والامانه قدام ربنا. بني اسرائيل كلهم اختفوا خلف الشجره، خلف شجره التين. عشان كده السيد المسيح لما بيكلم الشجره بيكلم الامه الاسرائيليه كلها،
لا يأكل أحد ثمر منك فيما بعد. من ساعة ما المسيح قالها لغاية النهاردة لم يخرج نبي في إسرائيل. 2000 سنة يا أحبائي، أطول مدة عشناها كانت 400 سنة ما كانش فيها أنبياء، لكن إحنا لينا 2000 سنة المسيح قال لها لا يأكل أحد ثمر منك. وفعلا يا أحبائي لم يحدث ولم نسمع من صوت نبوة من ساعة ما المسيح قال له اليهود كده لغاية النهارده. فكانت شجرة التين هي الأمة الإسرائيلية. علشان كده كان يوم الاثنين كان يوم صعب جدا ويوم عصيب جدا على اليهود. أول حاجة طوح فيه مدينة أورشليم، يهدمونك وبنيك فيه، خلص راحت. تاني حاجة طوح الأمة الإسرائيلية كلها لما قال لها لا يأكل أحد ثمر منك فيما بعد، أصبحت عقيمة. وطبعا زي ما قال له كل شجرة لا تأتي بثمر تقطع وتلقى في النار، خلاص لماذا نبطل الأرض؟ فراح مطوح بالأمة الإسرائيلية. ثالث حاجة يا حبايبي دخل الهيكل. دخوله للهيكل دي تاني مرة، أول مرة كانت في يوحنا 2 ودي تاني مرة. أول مرة لما دخل الهيكل قال للناس هناك، الناس البياعين والصيارفة والكل واحد جاي يروج للتجارة بتاعته، قال لهم بيت أبي بيت صلاة، بيت أبي بيت صلاة. بس لما جه دخل يوم الاثنين المرة دي، ما هو الوارث هو الابن الوحيد، قال لهم بيتي بيت صلاة يدعى وأنتم جعلتموه مغارة للصوص. فأول ما وقفوا قالوا له بأي سلطان تفعل هذا؟ ومن الذي أعطاك هذا السلطان؟ أنت لا أنت نبي ولا أنت كاهن ولا أنت كاهن، يعني لا كاهن ولا ملك ولا نبي. أنت مين اللي اداك السلطان إنك أنت تطرد باعة الحمام والناس دي كلها من الهيكل؟ فقالوا له بأي سلطان تفعل هذا؟ فطبعا المسيح فين؟ قال لهم خلاص لو كان ده بيتي هو بيت صلاة، لكن لو ده مش بيتي يبقى بيتكم انتم، وإذا بيتكم يترك لكم خرابا لا يبقى فيه حجر على حجر إلا وينقض. من ساعة ما قال الكلمة ديت يا أحبائي سنة 70 ميلادية قام تيتوس الوالي وهدم الهيكل كله بالجنود بتوعه، وضاع الهيكل لغاية دلوقتي لم يكن فيه ولم يبقى فيه حجر على حجر زي ما قال. ده كان يوم الاثنين. رجع يوم الاثنين تاني بالليل بيت عنيا بقى، وتالت يوم الثلاث نزل من بيت عنيا وراح هو نازل راح على طول على الهيكل، وهناك بقى اصطدم مع الكهنة واصطدم مع الفريسيين واصطدم مع الناموسيين واصطدم مع الصديقيين. كل واحد فيهم قام يجربوا يسألوا سؤال علشان يصطادوه بكلمة، عايزينه يغلط غلط. طب ندفع الجزية ولا ما ندفعش الجزية؟ ما لو قال ندفع غلط ولو قال ما ندفعش غلط، الاثنين غلط. لو قال ندفع الجزية هيروحوا لليهود يقولوا لهم شايفين عاوزنا نستعبد للرومان، ولو قال ما ندفعش الجزية هيروحوا للرومان يقولوا لهم شايفين بيعصي الناس عليكم عشان ما يدفعلكمش الجزية. يعني غلطان هنا غلطان وهنا غلطان. طبعا الحكمة السماوية بتاعت السيد المسيح تفوق عقل البشر. قال ائتوني بالعملة، ما كانش معاه ائتوني بالعملة، جابوها له قالوا له صورة مين ديت؟ قالوا له دي صورة قيصر. قال اعطي ما لقيصر لقيصر وما لله لله. فكان كل حوار يدخل فيه عشان يصطادوه بغلطة بكلمة وتبقى هي ديت الوسيله اللي يقدروا يقدموا له المحاكمة. لكن كان السيد المسيح يطلع من وسطهم من غير ما يحسوا بيه وما كانش يمسكوا عليه أي خطأ. الصديقيون لا يؤمنون بقيامة الأموات والفريسيين بيؤمنوا بقيامة الأموات. جابوا الاثنين مع بعض وسألوه سؤال وحكوا له حكاية واحد اتجوز ومات وما خلفش واخوه خد مراته عشان يقيم نسل ليه ومات وما خلفش لسابع اخ. يا ترى فوق في السماء الاخت ديت هتكون زوجة لمين فيهم؟ فطبعا ده سؤال لاهوتي. يعني هم مش قال لهم مش عارفين العوايد بتاعت اسرائيل. طب انا عايز اقول لكم ان في السماء رياح خالص لا يزوجون ولا تزوجون يسيرون كملائكة الله. فطبعا يا احبائي ده كان الصدام اللي اصطدموا بيه، وابتدى يعلم في الهيكل وضرب بيهم المثل امثله كثيره. من ضمنهم كان مثل الكرامين الاردياء اللي هم ايه؟ اول ما شافوا الابن الوحيد او الابن الوارث قالوا هذا هو الوارث هلم نقتله. اول ما قالوا كده قالوا له حاشا. هم فاهمين ان هو بيتكلم عليهم، هم فاهمين. هيرودس بعت له رساله
فيقولوا له هيرودس مزمع أن يقتلك، ده كان يوم الأربع. قال لهم روحوا قولوا لهذا الثعلب ينبغي أن أعمل اليوم الأربع وغدا الخميس والجمعة أسلم. خلاص الموضوع ينتهي على كده. إذا يا أحبائي كانت كل خطوة محسوبة، وكل شيء كان معد من قبل الله بالترتيب السماوي. الأربع ما نزلش خلاص، لأن هو يوم الثلاث أول ما اصطدم معاهم عرف خلاص إن الحكاية خلاص، وطلع على بيت عنيا، وضع في ذهنه إن هو مش هيرجع الهيكل تاني خلاص، لأن ما أصبحش بيته، أصبح بيتهم هم. وعشان كده هو ما نزلش تاني السيد المسيح. ويوم الأربع ده أربع أيوب، زي ما الشيطان حسد أيوب وجربه، كذلك الشيطان جه وطلب من السيد المسيح إن هو يجرب التلاميذ. علشان كده السيد المسيح هو قاعد مع التلاميذ فجأة كده بص لسمعان، قال له سمعان سمعان، طب ما ده بطرس، ما انت غيرت له اسمه سميته بطرس. قال لا، ففكروا بالماضي بتاعه وفكروا بتاريخه القديم. سمعان سمعان، هو الشيطان قد طلبكم لكي يغربكم كالحنطة، وانا طلبت من اجلك، متى رجعت ثبت ايه؟ ثبت اخواتك. وبعد كده دخلنا بقى مع قصة يهوذا وتشاوروا مع الكهنة عشان يسلم ليهم السيد المسيح. النهارده يا احبائي، النهارده يوم الخميس، 3 حوادث مهمين جدا حصلوا النهارده. أول حاجة كانت العشاء الأخير اللي قعد فيه السيد المسيح مع التلاميذ ياكل. بتلاقوا صورة العشاء الأخير، بتلاقوا السيد المسيح قاعد وال 12 تلميذ وفي أكل كتير على الترابيزة. ده مش العشاء الرباني، ده مش سر الإفخارستية، ده الأكل اللي أكله السيد المسيح مع التلاميذ، اللي غمس فيه الخبزة وأعطاها ليهوذا. ده الأكل. لكن لما نيجي للعشاء الأخير بعد كده، بعد ما خلص العشاء الأخير، لما نيجي للإفخارستية هنلاقي خبزة واحدة وكاس واحد، ودولة اللي خدهم السيد المسيح وشكر وبارك وأعطى للتلاميذ. النهارده يا أحبائي هو ابتدى ينقل معانا من أصول الذبائح والهياكل والتقديمات في العهد القديم للعصر الجديد. أبونا إبراهيم، عشان كده جت حادثة أبونا إبراهيم اتذكرت النهارده، وهو طالع جبل المريا عشان يقدم ابنه إسحاق، وكان إسحاق شايل الحطب وشايل النار والسكين. فجه فوق المذبح سأل أبونا إبراهيم السؤال بتاعه، قال له يا أبتي، هو ذا الحطب والنار والسكين، أين الخروف اللي هنقدمه؟ ما هو إسحاق كان فاهم من الحكاية هنقدم ذبيحة، هنقدم خروف. فقال له أين الخروف؟ أبونا إبراهيم صمت، ما قدرش يجاوب. هيقول له إيه؟ قال له الله يرى له حملا للمحرقة يا ابني. طب جاوب على سؤال وما جاوبش. هل كل الأنبياء اللي جم بعد كده جاوبوا على سؤال إسحاق أين هو الخروف؟ محدش، لغاية ما لفت الأيام 1700 سنة 1800 سنة، وجه يوحنا المعمدان وهو في نهر الأردن بيعمد الناس، والمسيح ماشي على شاطئ نهر الأردن، راح مأشر عليه بإيده، قال هذا هو حمل. بعد 1800 سنة ليه؟ لأنه يصير الذبيح الوحيد اللي يذبح عننا كل يوم على المذبح، ليس بالخرفان ولا التيوس ولا العبود، لكن الذبيح الوحيد كان هو السيد المسيح. علشان كده يا أحبائي النهارده السيد المسيح بعد ما عمل العشاء الأخير مع التلاميذ على طول جاب الإناء حط فيه مية وابتدى يغسل رجلين التلاميذ. دي حادثة مهمة جدا. بطرس رفض، قال له ما كنتش اغسل لك رجليك، مالكش نصيب معايا. يعني احنا محتاجين للتوبة الدايمة كل وقت. ايوه احنا اتعمدنا وهي معمودية واحدة بس، حتى ولو حصل ان حد ارتد عن الايمان ورجع تاني ما بنعمدهوش، ان الصبغة واحدة بس. لكن الانسان محتاج غسل الارجل كل شوية، وهي عبارة عن التوبة والاعتراف. الانسان اللي بيقدمه لربنا هي بمثابة غسل أرجل مرة أخرى للإنسان. وبعد كده راح السيد المسيح أسس ليهم النهارده أحبائي سر الإفخارستية، لما خد الخبز على يديه شكر وبارك وقسم، والكاس أيضا، وأعطى التلاميذ، أعطاهم من الخبز وأعطاهم من الكاس، وصار قال من يأكل جسدي ويشرب دمي يثبت فيا وأنا فيه وتكون له حياة أبدية. نعم يا أحبائي، ناس كتيرة تقول لك في ناس كويسة
وبتعمل خير كتير جدا وبتحب الناس بس ما بتتناولش، اقول له مش هيدخل السماء. ما بيتناولش مش هيدخل السماء. ليه؟ ايه الحاجه الوحيده اللي تغفر الخطايا؟ هي جسد الرب ودمه. علشان كده يا احبائي مصدر رعب للشياطين كلها هو جسد الرب ودمه. جسد الرب ودمه. ملكة فيكتوريا ملكة انجلترا كانت انسانة عظيمة جدا وكانت محبوبة جدا من شعبها. اليوم اللي فيه بقت ملكة وجلست على كرسي المملكة بتاعتها، بدل ما تستنى وتهاني بقى من الرؤساء والوزراء والسفراء والكلام ده كله، لا، بصوا لقوها خدت بعضها وراحت السجون تدور على الناس المسجونين اللي هناك. خدت بعضها وراحت المستشفيات تدور على الناس الغلابه المرضى العيانين اللي هناك، وسابت كل الامجاد العالميه. قالت لك دي كلها باطله، لكن خليني امسك في الحاجه دي. فهي كانت بتفتقد وتزور الناس وهي بتزور في المستشفى، فدخلت العنابر بتاعت العساكر اللي كانوا في المستشفيات، فدخلت على واحد عسكري لقيته كده وشه شاحب وضعيف وتعبان، فسألتهم ليه العسكري ده ماله كده تعبان ليه؟ قالوا لها اصل ده عنده مرض في الدم، والمرض ده مرض نادر جدا، واحنا دورنا له على فصيلة الدم بتاعته النادرة دي، لفينا وبلغنا كل المستشفيات اللي يلاقيها يجيبها لنا ويجيب لنا منها علشان نديله من فصيلة الدم علشان يخف، فما لقناش. فالملكة في التواضع بتاعها الحلو ده جدا قالت طيب خلاص، طب خدوا جربوا من عندي انا، يمكن تلاقوا نفس الفصيلة دي اللي عنده هي اللي عندي. فخدوا منها عملوا التست بتاعها، طلعت هي نفس الفصيلة. قالت لهم لو سمحتوا خدوا من عندي دم وادوه للعسكري الغلبان ده، انقذوا حياته عشان يعيش ويبقى كويس. وفعلا خدوا من عندها دم وادوه للعسكري، والعسكري خف وبقى كويس جدا. روح بيته، فجم ناس قالوا له ما ينفعش كده، انت المفروض لازم تروح تشكر الملكة، تشكر الملكة ان هي انقذت حياتك من الموت. قال طيب اروح. كتب جواب وبعته، قال لها انا العسكري اللي انت انقذتي حياتي وخلتيني بقيت كويس ورجعت لاسرتي، لو سمحتي اسمحي لي اجي اشكرك بس وامشي. فطبعا سمحت، قالت له تعالى. فالعسكري راح، وهو لما راح داخل طبعا القصر الكبير بتاعها اللي في لندن ده، وهو داخل طبعا الحراسات الكبيره والظباط واللواءات وكل الدنيا واقفه. اول ما شافوه هو داخل كل الظباط وقفوا يعملوا له تحيه. يا عم ده عسكري، ده ما هواش ظابط ولا ده عسكري، انت بتحيي مين؟ فهو الراجل في ذهول، الله، الناس الرتب العاليه ديت بتعمل لي تحيه ليه؟ انا مين عشان يعملوا لي التحيه ديت؟ خلص زيارته مع الملكه وهو خارج، وهو طالع من القصر ماشي لقاهم بيعملوا له كده برضه التحيه عشان هو ماشي. فسالهم، جاب واحد كده من الكبار دولت قال له ممكن اسالك سؤال؟ قال له اسالني. قال له انت عارف انا رتبتي ايه؟ قال له انا رتبتي عسكري. فانا عسكري، ازاي انتوا تعملوا لي التحيه كلكم بالطريقه دي؟ قال له اصلك انت مش فاهم الحكايه، احنا مش بنعمل لك انت التحيه عشان انت عسكري، احنا بنعمل التحيه لدم الملكه اللي فيك، دم الملكه اللي في جسمك احنا بنعمل له التحيه. خد بالك لما الشياطين تخاف منك وترتعب منك مش عشانك انت، لا، عشان دم الملك اللي فين؟ اللي بيبقى في جسم الجسد والدم بتاع المسيح اللي في التناول اللي انت بتاخده، هو اللي بيرعب الشياطين وهو اللي بيخوف الشياطين وهو اللي بيديك قوه انك انت تقاوم الشياطين. عشان كده يا احبائي النهارده يوم جميل جدا في تاريخ المسيحيه كلها وفي تاريخ حياتنا. اعرف ناس كتيره جدا ممكن ما تتناولش طول السنه، يقول لك الا خميس العهد لازم اتناول فيه، لان خميس العهد ده السيد المسيح اسس فيه سر الافخارستيه اللي كنا بنتناول. لكن هل انا مستحق ومستعد لجسد الرب ودمه، ولا هي بقت عاده عندنا ابونا بيوزع كسر علينا كلنا وكلنا بناخد؟ مستعد مش مستعد، معترف مش معترف، تبت ما تبتش، لا، خلي بالك يقول لك هناك كثيرين مرضى وايضا يرفضون. اللي بيتناول جسد الرب بيشرب دم بدون استحقاق.
من فضلك تابع معاه باعترافك وارجع قدم توبه لربنا. وانت بتاخد جسد المسيح ودمه اقرا على صدرك كده: اللهم ارحمني فاني الخاطئ، انا غير مستحق يا رب، لكن هذا الجسد وهذا الدم زي ما انت قلت يعطى لمغفره الخطايا، يعني الناس الخاطئين اللي هم يا رب. كل سنه وحضراتكم بخير، ربنا يعيد عليكم الايام بخير، وإلهنا المجد دائم إلى الأبد.